إذا نظرنا إلى شباب المسلمين في زماننا هذا نجد أن وسائل العلم قد توفرت لهم وبين أيديهم، ولكن السؤال: هل استغل شباب المسلمين الميزة التي توفرت لديهم بضغطة زر واحد يحصل على أي معلومة في أي علم من العلوم؟ والجواب أن أكثر هؤلاء الشباب لا يعرفون شيئا، لا أقول عن أصول دينهم بل عن المعلومات العادية التي يعرفها الإنسان العادي. لماذا؟ لأنهم فقدوا قدوتهم في العلم، ولذلك نأتي بشاب من شباب الصحابة الكرام رضي الله عنهم أجمعين ليكون قدوة لشبابنا في عصرنا الحالي. فهيا بنا نتابع من خلال هذا الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. فنحن اليوم مع قدوة لشباب المسلمين في كل زمان وفي كل مكان في تعلم العلم. إنه رباني هذه الأمة وترجمان القرآن وحبر الأمة عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه. عبد الله بن عباس ولد قبل الهجرة ب3 أعوام، معنى ذلك أنه أدرك من حياة النبي صلى الله عليه وسلم 13 عاما فقط، لكنه لازم النبي صلى الله عليه وسلم 3 أعوام فقط. يعني مدة ملازمة عبد الله بن عباس لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ إسلامه إلى وفاة النبي صلى الله عليه وسلم 3 أعوام وأشهر. وتذكر كتب السيرة النبوية أن عبد الله بن عباس أسلم في مكة في العام 8 من الهجرة قبيل فتح مكة. كان هو والعباس بن عبد المطلب وأمه أم الفضل بنت الحارث قد أسلموا قبيل فتح مكة، وأراد العباس أن يهاجر إلى المدينة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبالفعل هاجر، لكنه التقى بالنبي صلى الله عليه وسلم في مكان يسمى الجحفة قادما لفتح مكة، فرجع معه وشهد فتح مكة في صبيحة يوم 20 من رمضان للعام 8 من الهجرة. وبعد الفتح بايع النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عباس على الإسلام. وفي هذا يقول محمد بن علي بن الحسين رضي الله عن الجميع قال: بايع النبي صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين وعبد الله بن عباس وعبد الله بن جعفر وهم صغارا لم يبلغوا الحلم، ولم يبايع صغارا إلا منا، يعني من آل البيت. فالمشهد الذي نلمحه في قصة إسلام عبد الله بن عباس أنه أسلم في العام 8، والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم انتقل إلى الرفيق الأعلى في العام 11. فتكون مدة إسلام عبد الله بن عباس في حياة النبي صلى الله عليه وسلم وملازمته له 3 أعوام تقريبا. الأمر الثاني: لازم عبد الله بن عباس النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم في المدينة وروى عنه الأحاديث. وفي خلال هذه الأعوام ال3 حفظ عبد الله بن عباس 1660 حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وحدث بها. الأمر الثالث: أن عبد الله بن عباس استفاد من قرابته للنبي صلى الله عليه وسلم من ناحية، فهو ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك من قرابته للسيدة ميمونة بنت الحارث أم المؤمنين زوج النبي صلى الله عليه وسلم، فهي خالته. فكان عبد الله بن عباس يبيت عند خالته ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها،
وكان يرى النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان يصنع في بيته، وكان يخدمه، وكان ينام في بيته أيضا. وفي ذات ليلة وضع عبد الله بن عباس ماء لوضوء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وعندما جاء النبي صلى الله عليه وسلم قالت السيدة ميمونة: وضع لك عبد الله هذا الماء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. ثم دعا عبد الله بن عباس وضمه إلى صدره الشريف، ثم قال: اللهم علمه الكتاب، اللهم علمه الحكمة. ولقد نال عبد الله بن عباس بركة دعاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وأنت أيها الشاب لن تحرم الخير من الدعاء، فأبواك إذا دعوا الله سبحانه وتعالى لك فالله جل في علاه يستجيب. واعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في حقهما: أبواك جنتك ونارك. وأيضا قال صلى الله عليه وآله وسلم: إن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. فاعلم أنك إذا طلبت العلم ودعا لك أبواك فأنت إن شاء الله تعالى لن تحرم هذا الخير. الأمر الثالث الذي جعل عبد الله بن عباس الغلام العالم في هذه السن المبكرة يحظى على هذه المنزلة الكبيرة في 3 أعوام، أنه بعد وفاة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم لم يتوقف عن طلب العلم، وإنما استمر في طلب العلم على أيدي كبار الصحابة، فقرأ القرآن الكريم على زيد بن ثابت وأبي بن كعب، وكان يسأل في الأمر الواحد 30 من الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. لذلك استحق عبد الله بن عباس أن يطلق عليه حبر الأمة وترجمان القرآن. وأصبح لعبد الله بن عباس رضي الله عنه مجلسا كبيرا للعلم في المدينة المنورة. ولما تزاحم الناس واختلفت مشاربهم قسم مجلسه أياما، فجعل يوما للتفسير، وآخر للحديث، وآخر للفقه، وآخر للمغازي، وآخر لأيام العرب، وهكذا. ولقد نال عبد الله بن عباس رضي الله عنه منزلة كبيرة عند الصحابة بشرف العلم الذي أخذه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكذلك عن صحابته الكرام. فهذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وكان أميرا للمؤمنين، كان إذا ذكر عنده عبد الله بن عباس كان يقول: ذاك فتى الكهول، له لسان سؤول وقلب عقول. أما عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فكان يقول: نعم ترجمان القرآن عبد الله بن عباس. أما سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال عن عبد الله بن عباس: ما رأيت أحدا أحضر فهما ولا أكثر علما ولا أوسع حلما من عبد الله بن عباس. ولقد رأيت عمر أمير المؤمنين رضي الله عنه وحوله أهل بدر من المهاجرين والأنصار، ويدعو عبد الله بن عباس للمعضلات، فإذا جاء عبد الله بن عباس وتحدث لم يجاوز عمر قوله. هذا معناه أن عمر رضي الله عنه وهو أمير المؤمنين وحوله كبار الصحابة لثقته في عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وما نال من العلم كان يقف عند قوله ويأخذ به على الرغم من وجود كبار الصحابة إلى جواره. ولذلك قال عبد الله بن عمر: كان أعلم الناس بما نزل على محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عباس. ولما مات قال عنه محمد ابن الحنفية رضي الله عنه: اليوم مات رباني هذه الأمة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بسيرتهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.